مشاهدينا اهلا ومرحبا بكم في شاشه تفاعليه شوف تيفي. افادت المديريه العامه للارصاد الجويه ان درجات الحراره غادي تعرف ارتفاع ملموس قد يتجاوز المعدل الشهري ب5 إلى 10 درجات، وذلك نتيجه لصعود كتل هوائيه حاره وجافه قادمه من الصحراء الكبرى نحو الجنوب وسط شمال وشرق المملكه. وضح البلاغ ديال المديريه ان هذه الموجه الحراريه والمعروفه بظاهره الشرقي غادي تمتد خلال نهايه هذا الاسبوع والاسبوع المقبل، وغتشمل معظم يعني مناطق البلاد خاصه منها الاقاليم الجنوبيه، سوس تادله، الحوزه، الرحامنه، الشياطمه، تنسيف، تهضاب، الفوسفات والماس، سيس، المناطق الداخليه الكل من الغرب واللوكوس والشاويه وعبده، بالاضافه الى المناطق الشرقيه والجنوبيه الشرقيه للمملكه. وابرز ان درجات الحراره العليا غادي تراوح ما بين 46 و 49 درجه من اليوم الجمعه الى غايه يوم الاحد المقبل بكل من داخل الاقاليم الجنوبيه والمناطق الداخليه الكل من سوس والشياض مع عبده، في حين غادي تراوح ما بين 39 و 45 درجه خلال نفس الفتره بكل من سوس، سهول تادله، الحوز، رحامنا، الشياض مع تنسيف، تهضاب، الفوسفات والماس، سيس، اللوكوس والمناطق الداخليه الكل من الغرب والشاويه ودكاله، بالإضافة إلى المناطق الشرقية والجنوبية الشرقية للبلاد. وأضافت المديرية العامة للأرصاد الجوية أنه من المرتقب أنه غتستمر موجة الحر وغادي تهم خلال الأسبوع المقبل معظم مناطق البلاد مع ارتفاع ملموس في درجات الحرارة. فهذا مشاهدينا غادي نوصلوا لنهاية هذا الخبر، تبقوا على خير.